أعظم شهر المشهور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نرجو بها القوة في اليوم الموعود، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وعليكم بالجماعة، فإن عند الله مع الجماعة، ومن شد في النار. أيها الإخوة الأحبة الكرام، التقوى جوهر الصيام وفحواه ولبه ومغزاه. يقول الإمام البغوي رحمه الله في قوله تعالى: لعلكم تتقون، يعني بالصوم، لأن الصوم وسيلة إلى التقوى لما فيه من قهر النفس وكسر الشهوات. إخوة الإسلام، إن على الأمة الإسلامية في شهرها المبارك أن تنخلع من حيز المقال والانفعال إلى التحقق بالأعمال والفعال. نعم يا رحمكم الله، جميع بنا ونحن في هذا الشهر المبارك أن نحدد الأهداف والظروف ونوحد الصفوف